دير بالك، دير بالك. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا. اوه جيت هيك هذا معود مختفي صار اسبوع ما شايفه. معود عوفه صار لك اسبوع، اوه هذا جبان هذا. لا لا معود يا جبان، ما احكي وياه. اقعد اقعد يا معود. معود جبان هذا، يخاف من مرته. يا معود اسبوع صار ما شافه، بس خلينا نشوف شنو قصته. يخاف من مرته، خوفت الحي. والله خلينا نشوف شنو قصته. لا لا انا ما يلا الله وياك، الله وياك. هذا حسون هذا يحقه. امشي امشي جبان امشي. ايش فيه ابو حسون؟ يا ابو ابو حسون شوية ضايج، تعال تعال استريح تعال. اي مشكور رحمه الله. تعال استريح، سولف لي انت وينك مختفي يا معود؟ صديق كذي معود شو اسولف لك؟ صار لك اسبوع كامل مختفي، بس فهمني وين مختفي؟ ايش عندك؟ معود شو اسولف لك؟ ما اقدر اسولف لك، هذا ابني هنا بس احكي لك ابني واحد. شلون اسولف لي لعد؟ انا اقول لك اعطيه 1000 دينار واصرفه وبعدين كل من ينطي؟ انا انت؟ انت تنطي وانا ينطيك. انطي 1000 بس على مود يسولف لي لان صار عندي فضول. هاك حبيبي روح اشتري بهذا ال1000، روح اشتري بيه انت واخوانك وروح للبيت، ابوك انا راجع وياي بالليل. كان عمو شكرا. بالعافية حبيبي روح. وهاي ابني خلصت منه، هسه اليوم اريدك تسولف لي اسبوع كامل مختفي، ما تقول لي وين مختفي؟ يا معود انا حال الضيف حالي، حال الضيف حالي، شو اسوي لك؟ تورطت تورطت. ولك خبرتني بس لا تزوجت وحده ثانية وسويت لك مكسورة، ما تقول لي شنو السالفة بس فهمني. يا معود بس سولف لي. خلص علي بس بكي، بس سولف لي يا معود. خويا محمد ايام فيها زواج، بس الشغلة مو هنا، الشغلة اصعب اصعب. ولك ما ادري هسه اضحك ابكي، حتى قلت انا قام يفلت، شنو شغله؟ بس قل لي انت شو مبين خايف، فهمني الشغلة شوية شوية. والله صدق لو قال ابو حسوني، قال هو جبان وانا ما صدقته، يمكن انت جبان، ولسانك همين قام يفلت. هو بيجي انا جبان، يا من العالم كيف تدري بي انا جبان. فهمني ايش صار، مو طققت مرارتي، تحكي لو اتخبل عليك. اي راح اسولف راح اسولف لك هذه. لا انا ردت اتزوج مرة ثانية ورحت اقول لها، اقول لمرتي اقول لها اريد اتزوج مرة ثانية. ايه يا الله مبين شو انت هنا شوية صار السبع. اي بعدين ايش صار؟ والله يا اخوي محمد شو اقول لك؟ اول يوم كل شيء ما شفت. يا الله يعني مشيت كلمتك، وبعدين؟ بعدين ثاني يوم هم كل شيء ما شفت. يا الله يمكن صارت الخطبة. بس ثالث يوم يلا بديت اشوف شوية. اي يا الله بس قول لي شفت بعدين؟ شفت الدنيا على حقيقتها، لان قبل 3 ايام كنت اعمى وهسه يلا شوية شفتها. ايش فيك؟ يلا قل اول يوم كل شيء ما شفت يلا. هو هذا حال اللي يتزوج. ليش تتزوجون اذا تخافون من نسوانكم؟ كلها تخاف. ادري ادري جاسر وين صارت بعد. هاي زلمة زلمة ايش؟ ذاك قام يبكي. يلا تكمل ولا لا؟ شو تقول له؟ اول يوم كل شيء ما شفت. ما هو شنو يعني واقع حال هذا ترى. اي واقع حال يعني هو مربي ليش قام يضحك؟ يمكن اتذكر يمكن اتذكر الموقف. لا اول ايام زين ما ينكتل. بالي بالليل بالي المغرب يطب البيت. اي اي يلا. يلا يلا. ايش اقول لك؟ اقول لك.